الجميع يغرق في الربا. بعد احتلال الغرب للعالم الإسلامي، فإنه لم يكن ليمنح استقلال دويلات سايكس بيكو ويورث الحكم لأتباعه فيها للاحتفال بعيد الاستقلال وإيهام الشعوب بذلك إلا بعد أن تأكد من أنه قد حقق أهدافا معينة، ومن بينها إبطال النظام الاقتصادي المبني على نقود حقيقية وهي الذهب والفضة، واستبدالها بنقود ورقية لا قيمة ذاتية لها. وقد نجحوا بذلك أيما نجاح، بينما علماء الإسلام نائمون وفي موج قهوتهم يبحرون، تاركين باب الربا مفتوحا على مصراعيه للعبودية والنهب. ما هو الربا؟ الربا في الإسلام هو إقراض المال بالفائدة بغض النظر عن مقدار هذه الفائدة، وعندما يقرض المال بالربا فإنه يزداد بمرور الزمن دون أي عمل أو مجهود أو تحمل للمخاطر من جانب المقرض. لقد لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه. تحريم الربا في القرآن. التناقض الأول: الربا نقيض الصدقة، ففي العمل الخيري أنت تعطي ولا تأخذ شيئا في المقابل إلا ثوابا من الله، أما العمل الربوي فهو على النقيض تماما، حيث تأخذ ولا تعطي شيئا في المقابل. قال الله تعالى: يمحق الله الربا ويربي الصدقات. التناقض الثاني: الربا نقيض البيع، لقد جعل الله التجارة حلالا في حين أنه جعل الربا حراما، وليس الربا شكلا من أشكال البيع، لأن في التجارة جهد وعمل وإمكان للربح والخسارة، أما الربا فلا يوجد جهد ولا عمل ولا مخاطرة، إذ هو ليس بتجارة، فيكون مقرض المال محصنا من الخسارة بحيث إنه يكسب المال فحسب ولا يمكنه أن يعاني من الخسارة. قال تعالى: وأحل الله البيع وحرم الربا. القروض الدولية. إن الدول التي حصلت على قروض بالعملة الصعبة من صندوق النقد الدولي المعطاء ومن المصارف التجارية الأوروبية أصبحوا مساجين في الصعوبات المتزايدة في تسديد تلك القروض مع الفائدة. لقد تم إرسال قاتل اقتصادي ليقوم بحساب قدرة تلك الدول على سداد القرض ومن ثم إقراضهم أكثر من طاقتهم، وهو ما سمي فخ القروض الضخمة، حيث يتأكد هذا القاتل الاقتصادي عند توقيع عقد القرض أن أموال القرض لن تذهب إلى سائر الشعب، بل لإثراء أتباعه الذين يديرون الأمور بالنيابة عنه في البلد الضحية، وأموال هذا القرض المسروقة هي أجر لهم. وستجد الأمة والبلاد نفسها في نهاية المطاف فقيرة وهي تجاهد لتسديد هذا القرض مع فوائده الربوية، وقد تضاعفت أضعافا وبنقود تفقد قيمتها باستمرار، حتى يأتي وقت تعجز فيه عن الإنفاق في الضروريات وعن دفع الدين، وهكذا يتم استعباد الشعب بأكمله. ولم يحدث ذلك بالصدفة، فإن صندوق النقد الدولي كان مصمما خصيصا لإنجاز هذه النتائج. البنوك الإسلامية. دعونا الآن نلقي نظرة على هذا المخلوق الغريب المسمى بالمصارف الإسلامية. إن مثل هذه البنوك كمثل خنزير ذبحوه على الطريقة الإسلامية وكتبوا عليه لحم حلال، فهل أصبح بذلك حلالا؟ تحاول ما يسمى بالمصارف الإسلامية في أنحاء العالم خداع الناس بأنها تتجنب الربا بحيل مالية خبيثة.
فمعظم ما تقدمه من بدائل للربا لعامة المسلمين البسطاء ليس إلا أشكالا مقنعة من الربا. فعلى سبيل المثال تستخدم المصارف تقنية مالية يدعونها خطأ بالمرابحة، فيقوم المصرف بدفع ثمن السلعة نقدا ثم يبيعها بالائتمان بثمن يزيد عما اشتراها به، وتحاجج المصارف بأن الرضا بالسعر الجديد قد حصل بين البائع والمشتري، ولذا فإن هذا البيع حلال. للتوضيح نقول: لو أن مصرفا دفع ثمن سيارة ما 15,000 دينار نقدا، ثم واصل العملية ببيعه السيارة نفسها بسعر 25,000 دينار في السوق نفسها التي اشتراها منها، فسيكون البيع مريبا يشك في شرعيته، لأنه ينتهك السوق انتهاكا فاضحا. فلماذا يسعى رجل لدفع 25,000 دينار نقدا ثمنا لسيارة سعرها في السوق 15,000 دينار؟ ولو أن المشتري يجهل أن سعرها في السوق 15,000 دينار واستغل البائع جهل المشتري به، ففي هذه المعاملة نوع من أنواع الربا، لأن فيها غبن وخداع وتدليس على المشتري. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: غبن المسترسل ربا. وإذا دفع المشتري ثمن السيارة 25,000 دينار مع علمه بسعرها في السوق، فذلك دليل على وجود أمر مستتر شائن في هذه الصفقة، ولعله يكون رجلا مختل العقل مثلا فيفسخ عقد البيع حينها. وإذا تم هذا البيع فلن يكون هناك مسوغ لزيادة السعر إلا عامل الزمن، وفي هذه المعاملة ستزيد النقود بالزمن، أو أن النقود ستنجب نقودا بمرور الزمن، وهو أمر لا يختلف مطلقا عن ربا النسيئة الذي كان شائعا في زمن النبي عليه الصلاة والسلام، والحقيقة أنه محض الربا، وهو المبدأ الذي يدور عليه الاقتصاد الرأسمالي الحديث كله. علاقة التضخم الورقي بالربا. لعل بعض الناس ينكر علينا معارضتنا لمبدأ زيادة النقود بالزمن، وذلك لما يجدونه من أن قيمة الممتلكات والبضائع تزيد بمرور الزمن كذلك، لكن الحقيقة أن الزيادة في سعر سلعة ما الناتجة عن التضخم النقدي لا تدل على الزيادة في قيمتها، فزيادة الأسعار بسبب التضخم النقدي هي دلالة على أن قيمة النقود الورقية تتناقص، وتناقص قيمة النقود الورقية هو في حد ذاته نوع من أنواع الربا، لأن الإنسان الذي يحتفظ بثروته في هيئة نقود ورقية سيخسر جزءا من ثروته بمرور الوقت أو بشكل فجائي. فقه الضرورة. أولا، إن الإسلام يبيح لك عند الضرورة التي قد تؤدي إلى الهلاك مع عدم توفر البديل أكل لحم الخنزير مثلا بما يسد رمقك، ولا يعني هذا بأن لحمه أصبح حلالا، بل تبقى حرمته مستمرة. وكذلك نرى المسلمين اليوم يستخدمون حكم الضرورة لشراء البيوت مثلا بالربا، فتراهم يشترون البيوت الكبيرة الفخمة وكأنهم ملأوا بطونهم بلحم الخنزير. ثانيا، حين تأكل لحم الخنزير مجبرا بحكم الضرورة فإنه يجب عليك أن يكون قلبك كارها لذلك، فكيف يوصف إذن من يلعق أصابعه بعد أكله؟ أو كالذي يبعث برسائل إلى أصدقائه ليقول لهم: انظروا ما أجمل البيت الذي أملكه الآن. ثالثا، يجب عليك في حال الاضطرار أن تأكل لحم الخنزير لأقصر مدة ممكنة، بينما لا تكف في المقابل عن البحث الجاد عن الطعام الحلال. فكيف إذن بمن يوقع على قرض ربوي لمدة 40 سنة؟ أهذا تطبيق جيد لحكم الضرورة؟ ومن المؤسف حقا أن هناك مسلمين يأخذون القروض المصرفية بالفائدة ليدفعوا تكاليف أداء فريضة الحج أو شراء أضحية العيد، بل الأسوأ من ذلك أن من المسلمين من يقترض بالفائدة ليبني مسجدا، فكيف يتقبل الله منهم أعمالهم؟ من وسائل القضاء على الربا: لا تقترض المال بالربا مطلقا مهما كانت الضرورة، ولا تقرض بالربا لأن ذلك حرام وهو شر من الشرور. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا
إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. لزام على المسلمين في أنحاء الأرض أن يدرسوا آيات تحريم الربا ويتعلموا أحاديث النبي وثيقة الصلة بموضوع الدين وتخصيص خطب الجمعة وتسخير مختلف وسائل التواصل الاجتماعي للحديث في موضوع الدين والاقتصاد في السنة النبوية. إعادة النقود الحقيقية وهي الذهب والفضة للتداول وأن تسعر بهما البضائع، فمن يقرض اليوم مبلغ 100 دينار مثلا سيسترده ذاته بعد 10 سنين بنفس القيمة لأن نسبة التضخم فيهما صفر. إعادة الاعتبار لنظام الوقف وتفعيله وأن ترصد أوقاف خاصة لمد المعوزين بالمال ودفع ديون المدينين وتمويل أصحاب المشاريع بالمال اللازم إما تبرعا أو قروضا حسنة مما يجعل المجتمع الإسلامي متماسكا ويغلق باب الربا فيه. وفي ختام هذا المقطع ندعوكم برجاء بالغ للاطلاع على محتوى هذه الكتب القيمة للاستزادة والاستفادة.